السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج صوت بلدنا. صوت بلدنا دائما بنبحث عن كلمة الحق، صوت كل بيت في مصر. دايما صوت بلدنا بندور على كل الإيجابيات الموجودة في قرى مصر. معانا النهاردة نموذج مشرف على مستوى مصر. معانا قرية منشأة البدوي مركز طلخة بمحافظة الدقهلية، فيها رجال اتفقوا أن يكونوا يد واحدة، واتفقوا أن يكون قرية منشأة البدوي نموذج مشرف لقرى مصر على مستوى جمهورية مصر العربية، يعتبر القرية النموذجية على مستوى مصر. دائما بيكون محافظة الدقهلية ولادة بالجديد. معانا النهاردة الأستاذ الشحات كمال محمد سليمان الجنش، صاحب شركة سياحة وعضو مجلس نواب سابق، مرشح قبل كده في انتخابات 2005. أهلا بك يا فندم وشرفنا النهارده. ومعايا ايضا الاستاذ حمدي فتوح العيسوي مدرس بالازهر الشريف. اهلا بك يا فندم، شرفنا النهارده. ومعايا ايضا الاستاذ محمود طه المنجي، خبير بالتربيه الاسلاميه واللغه العربيه بمدارس طلخه المتميزه للغات. اهلا بك يا فندم، شرفنا النهارده. ودايما برنامج صوت بلدنا كالعاده بيظهر الايجابيات الموجوده في جميع قرى مصر او مراكز مصر، على وبالتحديد في محافظه الدقهليه. النهارده حلقة إن شاء الله هتكون متميزة مع أصحاب العمل التطوعي، وقال الله سبحانه وتعالى: وقولوا اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. معنا الأستاذ الشحات كمال محمد سليمان، اللي شفناه على أرض الواقع، اللي إن شاء الله مخرجنا الجميل هيعرض لنا صور للقرية وصور للنماذج المشرفة على مدار حلقة اليوم. والنهارده ان شاء الله شرفتني ونورتني. انتوا ان شاء الله النهارده الاستاذ الشحات في مدارس، في معاهد، في صرف صحي، في مكتب بريد، في شهر عقاري، كل هذا في الجهود الذاتيه. عاوز حضرتك تعرف المشاهدين ازاي اتجمعتم على العمل التطوعي، والعمل التطوعي بدون اي اجر، مش مستنيين حد يقول لكم شكرا، مش مستنيين حد يقول لكم اتفضلوا خدوا فلوس، لا ده انتوا واهبين حياتكم ووقتكم وتطوع لاجل ان قريه منشئه البدوي تطلع بالمظهر اللي انا شفته واللي احنا هنشوفه على مدار حلقه النهارده. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. كل الشكر قناه سمراء النجوم وبرنامج صوت بلدنا ولحضرتك يا استاذ طارق الله يخليك، وكل القائمين على البرنامج. كل الشكر لكم انكم اتحتوا لنا الفرصه ان احنا نيجي ونعرض بلدنا وقريتنا، قريه منشئه البدوي اللي كلنا بنعتز بها. بنشكركم انكم اديتونا الفرصه ان احنا نعرض انجازات القريه واللي بنتمناه لقريتنا. ده اولا. ثانيا احنا بنعتز بقريتنا، قريه منشئه البدوي، اعتزاز كبير جدا، لان احنا توارثنا حب العمل العام في القريه والعمل الخيري على مدار الاجيال. في منشئه البدوي ظهر عندنا كتير جدا على مدار الاجيال، اجيال سلمت اجيال في حب العمل العام، فتوارثنا ده عن اجدادنا وعن اللي قدامنا، وبنورثه للي ورانا ان شاء الله باذن الله. منشئه البدوي بلد ولاده خيره، اجتمعنا على ان احنا نقوم ببلدنا. قريتنا ما فيش فيها رتب كبيره، ما فيش فيها راس مال كبير، ولكن فيها حب الخير وفيها حب الاتحاد. فالقليل مع الكتير بيجمع، جمعنا على ان احنا نقوم ببلدنا. فالحمد لله رب العالمين، نعتبر النهارده احنا نموذج على مستوى الجمهوريه نفخر به، واولادنا من بعدنا ان شاء الله يفخروا به. تمام. ففي مجال التعليم الحمد لله رب العالمين بنينا عندنا مجمعين ازهريين. فعندنا الطالب بيخش من اولى ابتدائي ازهر لما لحد الجامعه، بيطلع من البلد على الجامعه. عندنا في التعليم برضه نفس الشيء، من اولى ابتدائي في التعليم العام لحد الجامعه برضه، لان عندنا مدرسه ثانوي عام افتتحت من 3 سنين. كل المدارس والمعاهد انتوا بانيينها بالجهد الخاص؟ المدارس والمعاهد دي بالمجهود الخاص. المعاهد احنا متبرعين بالارض وبانيين المبنى ومتبرعين به للازهر. المدارس اشترينا الارض واتبرعنا بها لهيئه الابناء التعليميه، والدوله مشكوره بنت المدرسه اللي هي الثانوي العام وبقيه المدارس المتبقيه. كذلك عندنا البريد، بنينا المبنى واتبرعنا به برضه لهيئه البريد. عندنا بريد متطور في البلد ما شاء الله، يعني نفخر به.
وكذلك عندنا ان شاء الله متبرعين برضو لوزاره العدل بمبنى مكون من 4 شقق، ومتبرعين بتشطيب المبنى بالكامل تمام. بكل تجهيزاته واعداداته، كل ما يحتاجه الشهر العقاري من تجهيز، متبرعين برضو به لوزاره العدل، وان شاء الله باذن الله قريبا يتم افتتاحه. تمام. كل ده بمجهود البلد ومجهود الخيرين في البلد وابناء البلد اللي بره، وبمجهود الناس اللي علمونا حب العمل العام قبل مننا. تمام. ومجهود ناس كتيره جدا في البلد خيره، الحمد لله رب العالمين، نعتز ببلدنا وباهلنا. طيب هنرجع لك تاني يا استاذ شحاته، لكن هنروح للاستاذ حمدي. طبعا انا قبل ما نطلع على الهواء كنا بنتكلم فيه ان انتوا عندكم مركزين طبيين. تمام. طبعا كلكم مجهزين على اعلى مستوى. في عمليات كبرى وصغرى بتتعمل عندكم في المركز دي؟ حدد. عندنا البلد قامت بمجمعين طبيين كبار، مساحه الواحد فيهم تتجاوز ال 700 متر. في عندنا مستشفى المصطفى في بدايه البلد، دورين 2، مساحه الدور الواحد 700 متر، مجهزه بالكامل بسم الله ما شاء الله، يعني كلها من الالف للياء، من الارض للمباني للتشطيبات لكل شيء فيها قايم على الجهود الذاتيه لاهل البلد. عندنا مستشفى السلام تتجاوز مساحتها 700 متر، فيها برضه نفس الوضع بالظبط، جميع التخصصات الحيويه موجوده فيها ومتوفره. الصور بتتعرض على الهواء امام حضراتكم، اتفضل. متوفر فيها حجر عمليات بيقام فيها كل العمليات، سواء العمليات الصغرى سواء العمليات الكبرى. المستشفى بسم الله ما شاء الله بتخدم البلد، المستشفيتين الاثنين بيقوموا بخدمه البلد، الخدمه الطبيه خدمه ممتازه جدا. طبعا الاطباء بتوع البلد واطباء من خارج القريه كلهم اطباء متميزين جدا وبيأدوا خدمه متميزه. طب يا استاذ حمدي بعد قطع حديثك، العمليات والكشف عن غير رمزيه ولا 25 جنيه قيمه الكشف؟ تمام. الطبيب بياخد، عاوز اوضح بس للمشاهد، المركزين دولت بيخدموا اهل القريه والقرى المجاوره. ايوه. باجر رمزي. اجر رمزي 25 جنيه، الطبيب بياخد منهم 20، والمجمع او المركز بيستفيد ب 5 جنيه فقط. تمام. 5 جنيه دي بقى يعتبر منها مصاريف المستلزمات والمستهلكات بتاعه الطبيه نفسها، اجر الناس العاملين اللي شغالين من تمريض ومن اداره اللي هم اللي بيعملوا برواتب، لان في مجلس اداره مالوش علاقه بالرواتب، ده مجلس اداره متطوع. كل شيء بقى بيبدا يتبنى، سواء من الفائض من ثمن الكشف او من اهل الخير اللي بيتخصصوا بيتبرعوا. عندنا ركبنا اسانسير في الفتره اللي فاتت دي، تعاقدنا على مولد كهرباء يزيد عن 100 كيلو. 100 كيلو ده بيتجاوز ثمنه 100,000 جنيه. كل حاجه بسم الله ما شاء الله، يعني اشترينا عربيه اسعاف للبلد، جمعنا فلوسها في وقت قياسي جدا من البلد. فتره كورونا اللي فاتت ديت عندك انابيب اكسجين كفت ولا احتاجت؟ عملنا مبادره جمعنا فيها فلوس، اشترينا بها اسطوانات اكسجين بنقدمها وبنطلعها لكل المرضى بتوعنا مجانا. احنا المستشفى او اهل الخير هم اللي بيملوها اكسجين وبيطلعوها، والمريض اللي بيحتاج تاني بيستبدل الاسطوانه بشكل يعني سريع جدا، ما عندناش عطله الحمد لله. اهل البلد متجاوبين جدا لما بيعرفوا ان احنا هندخل على مشروع معين، كل الناس بتهتم بذلك. عندنا البلد دخلها الغاز الطبيعي في الفتره اللي فاتت دي، فاصحاب الافكار الممتازه قالوا بما ان البيت بيدخل فيه غاز طبيعي نقدر ناخد الانبوبه بتاعه البوتاجاز اللي ما عادش البيت هيحتاجها، البيت كل بيت فيه اقل حاجه انبوبتين او 3، لا يدينا واحده بس، انبوبه واحده بس، احنا هنبيعها ونشتري بثمنها اسطوانات اكسجين. تمام. وعملنا كده بالفعل. تمام. وقمنا الحمد لله، وربنا يا رب يعدي الازمه دي على خير، وان شاء الله يعني الامور فوق الممتازه باذن الله. بالاضافه للجانب الطبي، احنا عندنا البلد نفسها بتدعم الوحده الصحيه بتاعه الحكومه. تمام. اذا في اي جهاز ناقص في الوحده الصحيه البلد هي اللي بتجيبه. تمام. وهكذا في المجال الطبي الحمد لله احنا البلد قايمه بنفسها بشكل فوق الممتاز. تمام. طب هنرجع لك هنا يا استاذ شحات، ولكن هنروح للاستاذ محمود المنجي، خبير اللغه العربيه واللي مشرفنا النهارده. طبعا مساجد شفناها على اعلى مستوى، شفنا مبادره 1000 رجل، مبادره 100 رجل برضك.
و تمام. هنتكلم في الموضوع دوت ولكن بعد الفاصل ونرجع لكم سريعا. أعزائي المشاهدين، ورجعنا لكم من جديد مع ضيوفنا الأعزاء. العمل التطوعي لله، البلد الطيب يخرج نباته بإذن الله، ده شعار قرية منشية البدوي مركز طلخة بمحافظة الدقهلية. معنا الأستاذ محمود المنجي هيكلم لنا عن الصرح اللي أنا شفته، مسجد كبير جدا بالفخامة اللي أنا شفتها والمنظر الجميل اللي أنا شفته، والقيادة اللي أنتوا عاملينها 1000 رجل وال100 رجل، وتجميل القرية والمناظر والرسومات الموجودة على جدران القرية، حاجة تفرح. الحمد لله رب العالمين. احنا لو اخذنا يا استاذ طارق عمل بيجسد العمل التطوعي وملحمة تضامنية من العمل الشعبي وكل فئات المجتمع داخل القرية، هنتمثل ذلك في المسجد الكبير اللي احنا بنقول عليه، هو بالفعل هو ضرة مساجد الأهلية. تمام. لأن مساحة المسجد ده أجدادنا لما بنوه كان مساحته كبيرة جدا، ضخمة جدا، حوالي 1800 متر. حصل فجأة كده في أعزائي المشاهدين الصور، أعزائي المشاهدين على الصورة، والأستاذ محمود معانا يعرض لنا صور القرية والصور المبادرة بتاع ال1000 رجل وال100 رجل. هو بحق هو ضرة مساجد الدقهلية وأفخمها وأحدثها على الإطلاق. مساحة مسطحة 1800 متر، مساحة كبيرة جدا، ضخمة جدا يا أستاذي، واتبنى يعني الشكل الإخراجي اللي اتبنى عليه، يعني أنا أقول لك مبدئيا كده تكلف 20 مليون جنيه، اللي هو أمام حضرنا اللي هو المسجد على الشاشة ده، القبة الخارجية والمئذنة. لو تركز حضرتك على المئذنة دي هتلاقيها نموذج بالظبط زي المئذنة اللي هي موجودة في الحرم المدني، لأن بفضل الله الحرم المدني معروف ليه 10 مآذن. المئذنة في منشية البدوي ارتفاعها 75 متر، هي نسخة عن الموجودة في الحرم النبوي. والقبة اللي احنا شايفينها دي كل ده الشطب طبعا يا ريس، ده الشطب وبنصلي فيه الحمد لله رب العالمين، وكنا يعني في انتظار وفي شرف ده من الداخل لهذا المسجد. هو فكرني بمسجد الفتاح العليه، نفس القبه ونفس الصحن الداخلي للمسجد اللي هو المصلى الرئيسي 1200 متر. القطر بتاع القبه 18 متر. ارتفاعك وانت حضرتك واقف في المسجد ارتفاع 35 ده تكلفته عاليه يا استاذ محمود، 20 مليون جنيه من اهالي البلد. تتخيل حضرتك كيف تم هذا المبلغ؟ الاول لما قلنا المبنى القديم ان هو يتهاد، انقسمت البلد الى فريقين. فريق اللي هو الشيوخ والناس اللي هم اصحاب الخبره قالوا احنا يمكن بالنسبه للمسجد ده ما نلحقش نشوفه، لما يتبنى ياخد وقت كبير منا. والشباب كان متحمس لمساله الهدم. ثم التجأنا لآراء المهندسين المتخصصين، وكان احد المشايخ القريه اعطى اقتراح، كنا في اجتماع مفتوح، قال مساحه المسجد ضخمه جدا، ممكن لو هديناه ما نقدرش على التكلفه بتاعته تاني. فاقترح ان احنا لو قدرنا، سالنا المهندسين المبنى على المساحه ده تتكلف قد ايه، مساحه مسطحه 1800 متر، نعمل دور الارض ده يتكلف قد ايه، فكان الراي الهندسي قال 2 مليون جنيه. فالقريه اعطت لنفسها شهر فقط ان هي تجمع ال 2 مليون جنيه. لو قدرنا نجمعهم باذن الله نتوكل على الله ونهدم المسجد ونؤسس لمسجد حديث. لم يمر 3 أسابيع الا بفضل الله تم جمع المبلغ. جمع المبلغ ده يا استاذ طارق ملحمه، يعني لو شخص متوفي قبل الميراث الورثه يجتمعوا ونطلع هذا الجزء للمسجد. بيت قديم مثلا للمسجد، ما هو يا ريت بدل ما اعمل عزاء يتكلف 70 80 الف. لا ده كان في ظاهره طلع مبلغ اطلعه لله المساكين واليتامى. المسجد ده استمر بناؤه حوالي 5 سنوات. في مده ال5 سنوات تقريبا لم يقم في المسجد عزاء او سرادق عزاء. كل متوفى كان يطلع مباشره مبلغ مقطوع، ده صدقه جاريه لصاحب. تمام. يا ريت دي رساله بنوجهها لكل قرى مصر. يا ريت بدل ما اصرف على العزاء 70 80 الف جنيه اطلع حاجه او صدقه جاريه للمتوفيه دي اللي هتنفعه. ده كان بيجي لنا حضرتك بيجي الورثه بيجيبوا معاهم عقد بيع لقطعه ارض وبيدوه لك ويسيبوا المشتري المكان فاضي، بحيث لما بيتعمل عليها مزاد وبتتباع بتدخل الى المسجد.
فلاح ربنا كرمه بيجيب مثلا بعض الماشيه، بيجيب جاموسه، بيجيب بقره، بيجيب حصان، حتى بيجي يتبرع بيه للمسجد. تمام. حتى الفتيات كانت بتمشي مثلا رايحين دروس خصوصيه، رايحين اي حاجه، كانت اللي تتبرع بالحلق بتاعها، بالعقد بتاعها، بالحاجه. الاستاذ حمدي معانا صاحب محل ماسورات، كان ماشي معانا مع القصافه، تقف البنت تتطوع يجيب القصافه. طيب تلاقي الناس اللي ما كانوش معاهم حاجه تمام. طيب عشان وقتنا، مبادره ال1000 رجل ديت، الفكره دي جت لكم ازاي؟ في رمضان من 5 سنوات برضه في المرحله دي بعض الشباب تطوع. طبعا بنعمل لان بلدنا تقع على الطريق السريع من المنصوره الى المحله. احنا اول كوبري لجامعه المنصوره على اليمين مباشره. أيوة. يعني احنا 3-4 كيلو من المحله. من المنصوره خارج المنصوره. بيعملوا مائده رحمه. تمام. فخلال شهر رمضان ده الشباب نشط، بياكل وبيسد ديون وبيساعد في زواج بنات وبيعمل الاشياء دي كلها. بعد ما انتهى شهر رمضان، شهر الخير، الشباب قالوا طب ما هو البلد متجاوبه واهل الخير متجاوبين والمردود طيب، طب ما نستمر على هذا النهج طوال العام. نسطر بنات واطعام وكساء ودواء وغارمين وسداد ديون وهذا الشكل. فاجتمع قلنا طب ما نعمل قائمه علشان يبقى عندنا دخل ثابت. فاتعمل قائمه ب1000 رجل من القريه، وكل واحد هيدفع اقل مبلغ اللي هو 10 جنيه بس. يتجمع معايا 10000 جنيه تخصص للكساء والغذاء والدواء في الشهر. يبقى 10000 جنيه ده حد ادنى. واللي عايز يتبرع من الداخل من الخارج بيتواصل معانا من خلال وسائل الاتصال ويتم هذا المبلغ. طيب والمبادره ال100 رجل؟ ما هو بعد سنه بالظبط من ال1000 رجل احنا كنا بنجهز بنات. فطبعا تجهيز البنات حمله تقيل شويه، لان البنت علشان تجهزها بتاخد مبلغ اكبر. فاللي بتقدر تجمعه في سنه ممكن البنت الواحده تاخده في تجهيزها، لان بجيب جميع الاجهزه الكهربائيه، بجيب مفروشات، بجيب اشياء كتير جدا. طبعا احنا بنختص الفئه اللي هي اليتيمات، وبيتم عليهم دراسه اجتماع سريه جدا. يعني درجه حضرتك التجهيز بتاعهم، يعني يمكن الام ما تعرفش ان هي بنتها اتجهزت، الاب بيدخل بيجي بيتصرف عن طريق العم، عن طريق اي حد، عن طريق اللي هو القائم الواصي عليها الشرعي. لا البنت بتعرف ولا اهل العريس، في سريه تامه بيتم التجهيز. طبعا دي انبثقت من ال1000 رجل. فكرتها 100 رجل برضه فكره بسيطه. 100 رجل في 100 جنيه قايمه يدينا 10000 جنيه لحد ادنى. طيب هنكمل معاك، بس هناخد مداخله وعاوز اخد رايكم برضك في المنظر اللي احنا هنشوفه دلوقتي على الشاشه. الاستاذ عبد الله ابو العمايم، اهلا بك يا فندم، واخبارك ايه واخبار المشكله اللي انت هتتكلم فيها ايه؟ لان انا بصراحه لما بعت لي الصور انا اتفاجئت اصلا. اتفضل. حبيبي يا استاذ طارق، تحياتي لحضرتك وتحياتي لضيوفك عبر برنامج صوت بلدنا، صوت الحقيقه. استاذ طارق، الصور بتحكي لنفسها، يعني جرارات كانت حولت مقابر الطامس بالصالحيه القديمه لمنتجع للحشرات والكلاب الضاله، والمقابر كلها اصبحت عباره عن كله بحر من المجاري زي ما حضرتك شايف كده. طبعا احنا اشتكينا للوحده المحليه، واشتكيت للاستاذ محافظ الشرقيه، واشتكيت لرئيس الوحده رئيس مجلس مدينه فاقوس، ولا حياه لمن ينادي. ما زال النهارده يا استاذ طارق واحنا بندفن احد الشباب ما كناش عارفين نقف من الريحه بتاعه الكتف والمجاري، وجرات ما زالت متواصله. معانا الصور، يعني منظر عمري في حياتي ما شفته، لما نكتسح الجرارات الميه ديت، ميه المجاري داخل المقابر. ده خلاص احنا ده اخرتنا يا جماعه. يعني اخرتنا ان احنا شايف قدامك ومفيش لا حياه لمن تنادي. انا والله ما لاقي كلمه يا استاذ عبد الله اقولها بصراحه. يعني الناس ديت خلاص ضميرها مات. لا والله في يعني حضرتك امر من كده يا استاذ طارق. ده خلي بالك في مدرسه كمان، مدرسه تعليم اساسي بجوار المقابر، وفي طلبه بتمتحن موجوده هناك. وشوف بقى الريحه والمنظر بتاع الكتف يا استاذ طارق. ما زالت جرارات الكتف ما فيش سيطره عليها من الوحده المحليه في الصالحيه. رجاء انا بناشد السيد محافظ الشرقيه، رجاء يا سياده المحافظ، المقابر زي المساجد، اللي نايم في المقبره ده نايم، ده راجل متوفي زي داخل مسجد، جنبه ايه تخش عليه المجاري المقابر يا استاذ طارق. تمام. احنا بنوصل صوتك وصوت برنامج صوت بلدنا للمسؤولين في الصالحيه القديمه، الوحده المحليه ومركز ومدينه بلقاء فاقوس. يا ريت تروح وتشوف المنظر. يعني حاجه تكسب بصراحه، وحاجه يعني احنا دلوقتي
اخرتنا نروح نتحط في مكان في المجاري تتسع فيه المجاري، ده لازم نحافظ عليه. شكرا للاستاذ عبد الله ابو العمايم الصالحيه القديمه. معايا الاستاذ الشحات كلمه اخيره عشان وقتنا على وشك. عاوز توصل رساله للمسؤولين؟ والله زي ما قلت لحضرتك قبل كده ان احنا الحمد لله رب العالمين احنا في البلد قمنا بالمطلوب مننا. ارض وتبرعنا للمجمعات الازهريه التعليميه الازهريه، وارض وتبرعنا للمدارس العامه. وبجانب العمل الخيري اللي هو احنا شايلين اهالينا كلهم، والحمد لله رب العالمين فيه يعني تعاون من اهل البلد الخيرين قايمين بكل ما تحتاجه البلد. والمجال الطبي نفس الشيء قايمين به، مش يعني نكاد نكون مش محتاجين اي شيء من الدوله. ولكن في امور في البلد محتاجه شغل الدوله، زي الرصف مثلا، زي الرصف والصرف الصحي اللي هو ناقص في البلد. الصرف الصحي ده يعني بلد عايز اقول بالنموذج اللي بنتكلم عليه ده، ومدخل البلد فيه ناقص فيه اكتر، حوالي نص البلد ما فيش فيها صرف، نص البلد ما فيش فيها اسفلت. فده مجهود ما نقدرش عليه احنا. الدوله المطلوب منها ان هي اللي تقوم بالمجهود ده. تمام. احنا المجال الصحي مش محتاجين شيء نهائي، تمام. بل بنخدم البلاد اللي حوالينا. تمام. المجال التعليمي من معاهد ازهريه وتعليم عام، البلاد المجلس المحلي بالكامل بيجي عندنا وقايمين بنخدم برضه البلاد اللي حوالينا. تمام. فاحنا بنطالب وبنناشد السيد رئيس الجمهوريه، السيد رئيس الوزراء مشكورين يعني من ضمن اعمالهم الجليله اللي قائمه في البلد، بنناشدهم انهم يستكملوا لنا الصرف الصحي، لان ده مجهود دوله، ده تقدر عليه دوله لكن احنا ما نقدرش عليه. تمام. ده على كده ان في مقايسه معموله بان احنا محتاجه صرف صحي بس 15 مليون جنيه. ده امر صعب على البلد. الاسفلت بنعاني جدا في الشتاء في مدخل البلد. فرجاء من المسؤولين انهم يبصوا للبلد اللي هي قدمت ما عليها. احنا قدمنا المطلوب مننا، اللي باقي الدوله تقوم بيه باذن الله. الاستاذ حمدي فتوح. انا عضو مجلس اداره في جمعيه السلام. جمعيه السلام دي ملك منشيه البدوي. عندنا من ضمن الانشطه بتاعتنا بخلاف الجمعيه والنشاط الاجتماعي بتاعها والمستشفى اللي كلمت حضرتك عليها، حضانه نموذجيه وزاره التضامن نفسها لما بعتت ناس شافوها دخلوها ضمن مشروع تطوير تابع لجمعيه رساله، واتطورت وبقت حاجه نموذجيه جدا بسم الله ما شاء الله، يعني من الوضع اللي شايفينه. يعني النقطه الجميله بقى اللي هضيفها لحضرتك دي ان احنا بنمتلك جرار ومقطوره، واضيف له كمان مقطوره، وهنجيب واتفقنا ودفعنا 8 فنطاس ميه ومكان رش الناموس كل ده. ولسه واحنا كنا جايين نتفق مع الحاج سعد ان احنا عاوزين نشتري لودر علشان كأن احنا كواحد يعني نبقى بلدنا دي وحده محليه. هو الكلام معاكم عاوز حلقه واثنين وثلاثه. ربنا يسلمك. القرى النموذجيه اللي انا شفتها بالصور بالشغل انا عاوز اقول ناقصنا اللودر بس ويبقى عندنا كل امكانيات الوحده المحليه في النظافه. انا بقول لك البلد قايمه بكل احتياجاتها باذن الله، بس في جانب الدوله البلد مش ما تقدرش عليه. باذن الله باذن الله باذن الله. كلمه اخيره للاستاذ محمود المنجي في عجاله سريعه. عجاله سريعه اتكلمنا ده في بناء البلد كمباني، لكن انا عندي فيما يخص بناء الانسان، انا عندي دار القران الكريم ده منشيه البلد سميت الان منشاه القران، تكتسح كل مسابقات القرآن الكريم على مستوى مصر والعالم الإسلامي. عندنا دار القرآن الكريم مبنية على تبع جمعية خيرية. السيد الرئيس كرم ناس عندنا، ده أخذ مركز أول على مستوى العالم الإسلامي في ليلة القدر اللي فاتت. الدكتور رأفت الخطيب مشرف على دار القرآن الكريم. الطفل عندنا من سن 2.5 سنين بيختم القرآن قبل دخول المدرسة ويجوده ويحفظ الآيات بمواضعها بالتجويد، وعندنا دورات حاليا ان شاء الله بنعد ليها لاستهلاك وقت باذن الله. باذن الله. كل الشكر والتقدير للاستاذ الشحات كمال محمد سليمان صاحب شركه سياحه، وكل الشكر والتقدير للاستاذ حمدي فتوح مدرس بالازهر الشريف. كل الشكر والتقدير للاستاذ محمود طه المنجي خبير التربيه الاسلاميه واللغه العربيه. شكرا لكم، وان شاء الله نتقابل في حلقه قادمه باذن الله. اعزائي المشاهدين انتظرونا في الفقره الثانيه من برنامج صوت بلدنا. هو حد رفع البلدان.
الثانيه الضيفه العزيزه علينا الاعلاميه المتميزه منى سعد حافظ، مدير مكتب الشرقيه ونموذج مشرف لمحافظه الشرقيه. المجهود الكبير اللي شفناه في الفتره اللي فاتت، اجتهادها ونجاحها المتفوق، واصبحت نجم الاعلام في محافظه الشرقيه. اهلا بك يا استاذه. اهلا بحضرتك يا استاذ طارق. بهنيكم النهارده وبشكر حضرتك ان انا موجوده معاك، وبشكر استاذ صلاح بدر واستاذه فوزيه كمال، بقول لهم الف شكر ان انا كنت معاكم الفتره اللي فاتت، واستاذ ياسر عبد الرازق. واتفضل حضرتك. الله يخليك، من ورانا مشرفين. استاذه منى، نادي الشرقيه يعتبر من الانديه العريقه في مصر، وبالتحديد عندكم لعبه في الشرقيه، لعبه الهوكي بطل العالم على مر سنوات طويله. النهارده هنتكلم عن نادي الشرقيه، النادي الاجتماعي، حمام السباحه، المسابقات الموجوده داخل نادي الشرقيه. نادي الشرقيه نادي عريق طبعا، لانه بيمثل محافظه عريقه جدا اللي هي محافظه نادي الشرقيه. هي بتضم 9 مليون، وصلت تعدادها دلوقتي 9 مليون مواطن. وطبعا نادي الشرقيه بيضم العديد من الرياضات المختلفه، عندنا الهوكي وعندنا كره القدم وعندنا الجمباز وعندنا الكاراتيه. فهو دلوقتي احنا اللعبه المتميزه عندنا في نادي الشرقيه طبعا الهوكي. احنا فزنا في بطولات كتيره جدا، واخدنا سجلنا في موسوعه جينز. هذا الصور المعروضه قدامنا فريق الهوكي. اتفضلي. بس فهو نادي الشرقيه من الانديه الجميله جدا، وطبعا لعبه الهوكي هي يعتبر المتميزه عندنا، لان احنا بنفوز على مستوى مصر وافريقيا. تمام. عندكم حمام السباحة والنادي الاجتماعي بيضم عدد كبير جدا، يعني أنا عارف إن هو من ضمن الأندية الموجودة في مصر، إن عدد الجمعية العمومية عندكم كبير جدا. هو بالفعل عدد كبير جدا، وعندنا ما تقوليش الرقم عشان ما تفضيش. لا أنا مش هقول الرقم. إحنا عندنا النادي بيخدم محافظة كبيرة جدا، حمام السباحة. فلازم يكون الأعداد كبيرة جدا. ونادي الشرقية من الأندية المتميزة في المحافظة، لأن هو فعلا بيضم عدد كبير وموجود فيه معظم الكوادر. عندنا يعني مش أي حد بيدخل نادي الشرقية. طبعا في لعيبة خرجت من نادي الشرقية، لعبة أهلي زمالك وإسماعيل. عندنا عماد متعب قبل كده، وعندنا أحمد بلال. وعندنا دلوقتي محسن داخل دلوقتي بنترشح صلاح. ايوه. فنادي الشرقيه من الانديه الجميله. وطبعا احنا مرينا بادارات كتيره جدا في السابق، وكان دكتور مجدي عزت انا بشكره طبعا على الفتره السابقه. ودلوقتي في دكتور محمود كامل هو اللي بيقوم باعمال مدير النادي. فاحنا بنشكر مجلس اداره مؤقت. واحنا طبعا داخلين على انتخابات جديده، فهنعمل مداخلات ان شاء الله مع كابتن احمد عبد الجيد، وعندنا مداخلتين. فريق الاعداد بيجهز. طيب يعني في حاجه تانية غير فريق الهوكي المتميز عندكم؟ يعني احنا كنا كرة القدم احنا كرة القدم كنا متميزين فيها جدا، بس احنا للاسف بقالنا سنتين في القسم الثالث. وعندنا ماتشين مؤجلين. القسم الثالث احنا بنبارك مؤقتا لنادي بالبيس. طبعا بالبيس ومنوف. كان في ماتش الثلاث اللي فات، وكسب بالبيس، كسب 3-0 تمام ضد منوف. كنت موجوده في المباراه دي؟ انا كنت موجوده وعملت تقرير وغطيت المباراه باذن الله. هيكونوا مشرفينا ان شاء الله الاسبوع القادم من نادي بالبيس ومجلس ادارته. وكل الشكر والتقدير للاستاذ عبد الله ابو العمايم اللي كان موجود وعمل تقرير مع الاستاذه منى سعد حافظ في بالبيس. ان شاء الله نشوفه في الحلقه القادمه. بشكر حضرتك يا فندم. عندنا لا يعني انا بطلب وانا على الشاشه من خلالكم من رجال الاعمال ان هم يبصوا لنادي الشرقيه. عندنا لعيبه كويسين جدا جدا. انا نفسي كره القدم في نادي الشرقيه عايزاها تبقى ترجع تاني للدوري الممتاز. هي كره القدم في اي نادي هي اللي بتجمع هي اللي بتجمع الجمهور، لان هي يعتبر ابرز لعبه. فاحنا طبعا الهوكي متميزين فيه، فاحنا طماعين ان احنا نبقى برضه نرجع للممتاز. والالعاب الفرديه برضه عندنا الالعاب الفرديه، وعندنا لعبه الجمباز. احنا بناخد السباحه زي اللي انا شفته دلوقتي، بسم الله ما شاء الله، حاجه تشرف. ما فيش مسابقات عندكم داخل النادي؟ عندنا مسابقات. بتنافسوا في التصنيف؟ عندنا مسابقات وعندنا لعبه السباحه موجوده على الهواء اعزائي المشاهدين. وعاوزين نخرج بقى كوادر من الحمام الجميل اللي انا شايفه دوت.
ويعني في مسابقات مصريه ودوليه. طبعا احنا بنشترك في كل المسابقات، بس احنا عندنا تغيير مجلس الاداره عمل شويه مشاكل وعندنا شويه صعوبات. فيما بعد ان شاء الله نشوف القادم اجمل في نادي طبعا الشرقية. طبعا احنا عندنا تاني لعبه جمباز، عندنا كاراتيه، عندنا لعبه جديده اكاديميه جديده هتفتح في النادي اللي هي الشطرنج، هنتنافس مع فريق كبير جدا. فان شاء الله احنا هنكمل معاك، ولكن هناخد الاستاذ احمد عبد الجيد نائب المدير التنفيذي لنادي الشرقية. اهلا بك يا فندم. الو استاذ احمد. طيب هاتوا لنا تاني نكمل مع الاستاذه منى سعد. اتفضلي. فاحنا بنقول ان نادي الشرقيه من الانديه الجميله. انا بطلب من خلال الهوا ومن خلال قعدتي مع حضرتك في القناه النهارده ان رجال الاعمال، احنا عندنا رجال اعمال كبار جدا في الشرقيه، فبطلب منهم ان هم يبصوا لنادي الشرقيه، يهتموا بنادي الشرقيه لانه من اعظم طب وارجع لنا الاستاذ بعد اذنك، الاستاذ احمد عبد الجيد نائب المدير التنفيذي لنادي الشرقيه. اهلا بك يا فندم. اهلا يا استاذ طارق، واهلا بالاستاذه منى، واهلا بكل مشاهدي قناه حضرتك. اهلا بك يا استاذ احمد عبد الجيد. نادي الشرقيه من الانديه العريقه اللي شفناها على مدار سنوات طويله، الفائز ببطوله العالم لفريق الهوكي، شفنا حمام سباحه على اعلى مستوى حاليا. الصور لنادي الشرقيه بسم الله ما شاء الله. تقول النهارده لنادي الشرقيه في مجلس ادارته المؤقت لحين انتخابات جديده؟ والله هي تركه يعني تقيله وامانه طبعا ورثها المجلس المؤقت. احنا طبعا بنشكر الساده اعضاء مجالس الادارات اللي قبل كده المنتخبه، ولكن هي ظروف اتفرضت على النادي واللجنه المؤقته مضطره انها تشيل المسؤوليه في الفتره دي، وان شاء الله نكون عند حسن ظن كل الاعضاء وكل النادي، ونقدر نرجع النادي ونحطه على الطريق السليم. اتفضل يا استاذ احمد. اتفضل مع حضرتك. فيعني هي الفكره كلها بس ان في شويه عقبات بتقابل اللجنه المؤقته، والعقبات دي مأثره شويه على تنافس الالعاب في البطولات المختلفه، ولكن ان شاء الله يعني بنحاول نحلها والامور تمشي لحد اجراء انتخابات باذن الله. باذن الله القادم افضل بمجلس اداره الحالي، وان شاء الله انتخابات موفقه باذن الله في الفتره اللي جايه، وكل التوفيق لمجلس الاداره المؤقت لنادي الشرقيه، ونشوف الشرقيه في احسن حالاته في الايام القادمه باذن الله. شكرا استاذ احمد عبد الجيد النائب المدير التنفيذي لنادي الشرقيه. استاذه شكرا لحضرتك يا طارق، شكرا للزملاء، شكرا استاذ. كنا بنتكلم عن انجازات نادي الشرقيه، وانت بتنافسي ان دلوقتي على فريق كره القدم يصعد لدوري الممتاز زي ما في العهد السابق كان بيلعب دوري ممتاز مع اهلي وزمالك. اهلي وزمالك كان بيجوا الشرقيه الدنيا كانت بتقف، فاهماني؟ فدلوقتي احنا عاوزين نادي الشرقيه يرجع تاني. انت دلوقتي بتناشد رجال الاعمال. انا بناشد رجال الاعمال ان هم يهتموا بفريق كره القدم علشان نرجع للدوري الممتاز، لان انا بامل انا حاطه كل املي في ربنا سبحانه وتعالى ثم في فريق نادي الشرقيه، لان هو فريق مميز وكل اللعيبه اللي فيه مميزين، وانا بتمنى لهم ان شاء الله ان هم يصعدوا للدوري الممتاز ان شاء الله. كل الشكر والتقدير للاستاذه منى سعد حافظ مدير مكتب الشرقيه الاعلاميه المتميزه رقم 1 في الشرقيه. انتظرونا في الفقره الثالثه مع الضيف الجميل ياسر عبد الرازق مدير مكتب المنصوره تودي الاخباريه. هو حد يروح حد ثاني. شكرا استاذ. أعزائي المشاهدين، ورجعنا لكم من جديد مع الزميل الإعلامي المتميز مدير مكتب المنصورة توداي الإخبارية مع الأستاذ ياسر عبد الرازق. أهلا بك يا فندم. اهلا استاذ طارق، انا سعيد جدا اللي موجود النهارده مع حضرتك، والبرنامج ما شاء الله كل يوم بيكتسب ارض جديده وشعبيه كبيره، وانا محمل بامانه من جماهير نادي المنصوره، وبشكر حضرتك على المتابعه المتميزه جدا لاخبار النادي. الله يخليك. احنا عاوزين بقى محافظه الدقهليه وجماهير نادي المنصوره عاوزين المنصوره توصل للممتاز زي ما حصل قبل كده مع المرحوم حسن مجاهد
وعاوزين نطمن الجماهير عن نادي المنصوره في الفتره اللي فاتت. هو طبعا يا استاذ طارق نادي المنصوره السنه دي كانت البدايه للاسف كانت بدايه غير مشجعه، وكانت بدايه سيئه جدا. ترتيب الفريق كان متاخر، الجماهير خافت ان الفريق يبدا يدخل في دوامه الهبوط للدرجه الثالثه. مجلس الاداره كان فيه تقصير في بدايه الموسم، ما كانش فيه دعم كافي للاعبين ولا تدعيم كافي بلاعبين اكفاء ولا في معسكر اعداد في بدايه الموسم، ده اثر على النتائج. النتائج لما تدهورت مجلس الاداره او بالتحديد الكابتن ياسر عبد الواحد وكابتن داوود نصر وتقدموا باستقالتهم، تم تعيين الكابتن بلبل بيومي. بس الناس دي تعبت يا كابتن ياسر. طبعا هو كابتن ياسر عبد الواحد ما نقدرش. نصر عملوا على قد مجهودهم وعلى قد الامكانيات اللي كانت موجوده. هم كانوا مظلومين لان ما كانش فيه امكانيات ولا كان فيه مساعده من مجلس الاداره. بعد كده لما الكابتن بلبل بيومي جه ومسك الفرقه، كابتن بلبل بيومي ومعاه كابتن ابراهيم مرزوق وكابتن عبد الكينج وكابتن السيد فوزي حراس المرمى، بداوا يعملوا شغل جديد، ناس مخلصه محبه للنادي عايزه تعمل حاجه جديده، بدات النتائج تتحسن. اخر مباراتين نادي المنصوره فاز على نادي ديكيرنس لاول مره من 4 ماتشات، ال3 ماتشات اللي قبل كده كانوا تعادل، اول مره المنصوره تهزم ديكيرنس على استاد المنصوره. الاسبوع اللي فات الفريق بيحقق فوز خارج ارضه، ودي حاجه جميله جدا لما تفوز خارج ارضك، دي بتدي ثقه للاعبين وبتديهم امل، وزي ما بنقول ان المكسب بيجيب مكسب. فاز على دمنهور في دمنهور 1-0. بدا الفريق ترتيبه يتحسن، بقى في المركز التاسع. طبعا الترتيب ده استاذ طارق لا يليق ابدا بنادي المنصوره اللي كان بعبع للانديه الدوري الممتاز وبعبع للاهلي وللزمالك والاسماعيلي. كان اي فرقه بتيجي استاد المنصوره بتبقى تقول لو طلعت النقطه يبقى كويس جدا يعني. لكن دلوقتي الفريق بدا يتحسن. عندنا بكره ماتش الجزيره على استاد المنصوره. اسمح لي استاذ طارق اقول ترتيب لمجموعه بحري لغايه دلوقتي قبل انطلاق مباريات الاسبوع 26 غدا. المنافسه اللي نقدر نقول انها انحصرت بين حرس الحدود الاول وفاركو. حرس الحدود 52 فاركو 51. بعد كده ابو قير الاسمده بيجي بعدهم ب 48 نقطه، العلوم ب 48 نقطه، بلديه المحله 41 نقطه. ده بالنسبه للفرق المقدمه. لو جينا بقى لصراع الهبوط هنلاقي عندنا بني عبيد يعتبر ضمن الهبوط 15، وزيه برضه بياله الحمام دمنهور. الفرقه ديت هينزل منهم 3. استاذ طارق اسمح لي ان انا اقدم بالتهنئه لفريق الامل بنادي المنصوره بقياده الكابتن هشام الزوق اللي عمل فريق ممتاز جدا. لعب في كاس مصر، كسب ديكيرنس في نادي المنصوره، كسب وسنا، كسب الحمول، كسب وادي دجله. واحنا عارفين وادي دجله قطاع ناشئين خطير جدا متميز، معاهم خبير اجنبي. على الرغم من كده نادي المنصوره وامكانياته القليله قدر الكابتن هشام الزوق ان هو يحقق الفوز على نادي وادي دجله في المنصوره. بعد كده راح لعب مع طلائع الجيش وتعادلوا 1-1 في الوقت الاصلي، ولعبوا ضربات الجزاء انتهت بفوز الجيش 5-4. انا بقول ان الفريق ده استاذ طارق هيكون هو الذخيره للفريق الاول، في لاعبين متميزين جدا خلال الفتره القادمه هيبقوا هم ذخيره كويسه جدا لنادي المنصوره. تمام. الاستاذ ياسر، كان فيه بنعزي انفسنا ثم بنعزي شعب الدقهليه لوفاه والد الكابتن الخلوق تامر عبد الحميد لاعب نادي الزمالك والمنصوره السابق ومنتخب مصر في وفاه والده، وبنعزي الكابتن محمد عبد الحميد وكابتن وليد عبد الحميد. تحب تقول لي الكابتن تامر؟ طبعا كابتن طارق عبد الحميد تاريخ طويل جدا في الملاعب المصريه، راجل بدأ من نادي المنصوره اثبت وجوده، انتقل لنادي الزمالك، انتقل لمنتخب مصر الاول لكره القدم. ليه هدف شهير جدا يا كابتن طارق ما ننساهوش في الرجاء المغربي في النهائي، هو اللي جاب البطوله لنادي الزمالك. تقريبا دي اخر بطوله دوري ابطال النادي الزمالك كان فاز فيها. كابتن طارق عبد الحميد انسان خلوق جدا، انا بعزيه طبعا، خالص الاسره ليه وللعزاء ولشقيقه. واسمح لي يا استاذ حازم طبعا يا استاذ طارق حازم ناجح المدير الاعدادي للبرنامج صوت بلدنا، الف مليون سلام عليك. الاستاذ حازم ناجح صديقي العزيز وزميلي ونجم نجوم نادي الخيريه وشعله النشاط، انا بتمنى له السلامه بعد ما تعرض لحادث اليم، والله عز وجل كتب له النجاه من هذا الحادث، وان شاء الله يقوم بالف سلامه ويرجع لنا تاني. تهنئه من اسره برنامج صوت بلدنا للدكتوره رانيا محمد عبد الحي داوود، ابنه قريه بلجاي بمحافظه الدقهليه، مفتش أغذية بالهيئة القومية لسلامة الغذاء التابعة لرئاسة مجلس الوزراء.
رانيا محمد عبد الحي داوود حاصلة على بكالوريوس جامعة المنصورة، ثم حصلت على الماجستير في علوم الأغذية جامعة الزقازيق، وحاليا باحث دكتوراه علوم الأغذية بكلية الزراعة جامعة الزقازيق. تم تعيينها مفتش أغذية بالهيئة القومية لسلامة الغذاء التابعة لرئاسة مجلس الوزراء. ألف مليون مبروك من أسرة برنامج صوت بلدنا للدكتورة رانيا محمد عبد الحي داوود، بنت قرية بلجاي بمركز المنصورة محافظة الدقهلية. معانا أيضا انتظرونا قريبا مع الدكتور صاحب الشحات البهنسي، أخصائي الإصابات والتأهيل، دكتوراه الإصابات الرياضية، عضو النقابة المهنية للإصابات والتأهيل بجمهورية مصر العربية. إن شاء الله الدكتور صاحب الشحات البهنسي هيكون معنا في حلقة السبت 19/6 بإذن الله. كل الشكر والتقدير للزميل الأستاذ ياسر عبد الرازق اللي حضر معايا النهارده وطمنا على فريق المنصورة، وطمن جماهير المنصورة على فريق المنصورة، وإن شاء الله القادم أفضل لنادي المنصورة. كلمة أخيرة؟ أستاذ طارق، اسمح لي أهني حضرتك على البرنامج وعلى نجاحه، كل حلقة بيحقق نجاح أفضل، وبقول إن شاء الله الجماهير نادي المنصورة القادم أفضل، وإن شاء الله الفريق هيبقى في مركز أفضل من اللي موجود فيه السنة دي، والسنة الجديدة هنبدأ بإذن الله بداية جديدة بأمل جديد اللي احنا نصعد للممتاز مرة أخرى. بإذن الله كل التوفيق لأسرة برنامج صوت بلدنا، وإن شاء الله القادم أفضل، وانتظرونا يوم السبت القادم بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.